ها علاش كتموت القنية؟ ها الاسباب اللي كيخليو القنية تموت. كدير قنية كتشريها بالثمن وكتموت ما كتعرفش المشكل فين كاين. انا غادي نشرح لكم المشاكل اللي كتخلي قنية تموت، يعني النقط الاساسية علاش قنية كتموت انا غنشرحهم لكم في هذا الفيديو الاخوان. المهم السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم، نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. الا بغيتي قنية ما تموتش، اول حاجة ما تعطيش الخضرة. الحاجة الخضرة ما تعطيهاش بصفة كلية، ما تعطيش. هاد النقط اللي غادي نقول لك ما تعطيهمش. الحاجة الوحيدة اللي تعطي، عطي التبن بطبيعة الحال، عطي العلف المركب. ولا ما عندكش العلف المركب والامكانية باش تاخد العلف المركب، من الافضل تعطي الحاجة الناشفة بحالاش، بحال الشعير، بحال الدرق. هادو حوايج اللي خاصهم يكونوا مغسولين مزيان وتنشفوا وتعطيهم ليهم. يعني الارنب كتبقى دائما في حاجة جيدة. اما ملي كتبدا تعطي الخضار والبقايا ديال الخضار والربيع، يعني كتهلك ليها الجهاز الهضمي ديالها. واعطي مضاد سموم. مضاد السموم راه مزيانه الاخوان، 3 ايام كل 15 يوم راه مزيان. دير التحصين المعوي، دير التحصين الدموي ان كان متاح. هادو كاملين نقاط اساسيه باش يخليو القطيع ديالك يكون مزيان. والماء ضروري خصو يكون الاخوان، والله يسخر الجميع.